اول ما بيفتحوا التابوت بيلاقوا فوق البنت الميته طفل عايش. تعالوا نعرف اللي حصل. في الاول البنت دي بعد ما ماتت وهي في المشرحه الدكتوره بتقص هدومها عشان تغسلها، وبعد ما بتبص على الورق بتاعها وبترجع بتبص على البنت وبتلاقي ان جثتها مش موجوده، وبتتخض وبتفضل تصرخ، وبتيجي زميلتها وبتقول لها في ايه، وبتلاقي ان الجثه كانت هنا، وبعد ما قصيت الهدوم الجثه اختفت، وبتخاف وبتقول لها نروح ابلغ البوليس، وبعد ما بتطلع بيظهر روح البنت، وبتخاف اول ما بتشوفها وبتقول لها انت مين، وبتقول لها انا روحها وجاي اقول لك على الحقيقه، وبتقول لها في الاول اول ما قالت لحبيبها انها حامل قال لها لازم تنزلي الطفل، ولما رفضت نزل فيها ضرب، وبعد 9 شهور خلاص بيجي وقت الولاده وبتقول له لازم اروح المستشفى، فبيرفض وبيزقها على الارض، فالبنت بتولد وهي في البيت، وبعد ما بيرجع جوزها بيلاقي انها ولدت، فالبنت من كتر التعب بتموت، وبيحاولوا الصحابه بس بيلاقي انها فعلا ماتت، فبيخاف لا يتحبس، فخدها عشان يدفنها وخرج مكان بعيد وحطها في التابوت هي وابنهم العايش عشان ما حدش يساله ده ابن مين، وحط عليهم التراب ودفنهم، وروح البنت بتقول لها انت لازم تروح بسرعه على المكان وتنقذي الطفل قبل ما يموت، وبسرعه سمع كلامها وراحت على المكان ومعاها البوليس، وفعلا بتلاقي كلامها الصح والطفل جوه التابوت، واتخضوا من المصيبه دي والبوليس بيجروا عشان يقبضوا عليه.